واش اختي الله يسهل عليك اختي، واش حنا مسالين الافلام اختي؟ واش حنا مسالين الافلام؟ الله يهديكم اختي، الله يهديكم. وراه التلفازه تضل دير لكم في الافلام الحامضه وتفرجوا فيها. يحقك وحده كتعاطى مع طليقها، يحق الاخرى تخاصمت هي وخت راجلها، هذوك الشيء كله افلام وحامضين. ديك اللي كانت واخده البوكيمون يحقا دابا كتعاطى هي وياه، كلشي افلام بيناتهم. ما كاين لا حقا طلقنا لا فعلنا. جبدي الورقة الطلاق وريها لينا، جبدي الورقة ديال الطلاق وريها للناس. انا عيط صابر عيط ساكت، okay. الاخرى حتى هي ديك اللي كانت مزوجه معاها ولا معاه؟ لا، هو راه ماشي راجل. كيفاش هو عنده الشلاغم؟ ايوا الصراحة ماشي خيت عنده الشلاغم راه راجل، هو راه معضل احبي، راه الاباريت. وانا اويلي علاش هو ماشي راجل؟ ماشي راجل، ولكن راه كيقولوا راه واحد الخطرة دار واحد التصويره وكيبان. لا لا لا، واخا كيبان عنده طرق اخرى كيستعملها باش بحالاش. ها وحده قالت لك حقا كنا ناعسين انا وراجلي تدخل علينا طليق. وحده قالت لهم كنت ناعسه انا وراجلي ودخل عليا طليقي، وطليقها ناض هارب بحال الوليه كيبكي وتيدير هكا وداير story. خوت انا غادي عند البوليس، كنا ناعسين حتى دخل علينا البيت ديال الناس الطليق ديال مرتي. واش هذا ماشي يلا احمد فيلم داز في التاريخ. واخر مرة غنهضر على هذا الموضوع لانه انا je suis occupée mode avion، انا ما مسالياش في هاد الساعة، انا ما كايناش، انا تنقلب على فارس احلامي اللي توضر ليا هذه مده، من نهار تزاديت، من نهار كبرت وانا كنسمع دابا يجي فارس احلامك يدق بابك، مدي يدك الحنة وتسنى يعيط، مدي يدي الحنة، مديت رجلي، مديت ما خليت ما مديت، مازال ما جاش هذا فارس احلامي. فاختي انا حاليا occupée mode avion، انا كنقلب على فارس احلامي، كنقلب عليه. واحد الفئة منكم اللي هي كبيرة كيعرفوني انني عارفين ان فيا الحنيه، انني حنينه. علاش؟ حيت من التعامل ديالي مع بنتي كتحسوا نتوما، كتحسوا يعني باين داكشي ماشي تمثيل. انا ماشي هي ندى الحسين نبقى نمثل ببنتي. يا بنات يا بنات يا بنات يلي ما خلفش بنات ما شبعش مني، ما شبعش مني الانبوبيه. من الاخر شاركوني الراي ولا ما تشاركونيش الراي. الام المكافحه اللي كتبغي ولادها ما كتزوجش سنينه، اللي كتبغي ولادها تتحماق عليهم. شوفوا شاركوني الراي ما تشاركونيش الراي، انا عارفه اللي والدين مع راجل اخر ومزوجين براجل اخر غينوضوا يهاجموني، ما على باليش بكم البنات، حيت ربي اللي عالم الوضعية ديالكم، ربي اللي عالم بكم شنو كتعيشوا. انا عارفاكم، انا عارفه وانت عارفه انت شنو كتعيشي. ولكن اللي عندهم وليدات وبقاو مع وليداتهم ما تزوجوش هما اللي غادي يحسوا بهاد الهضرة هادي، وعارفين اني كنقول الحقيقة. الام اللي كتبغي ولادها ما كتزوجش. فلهذا يعني الفئة ديال الناس اللي متبعيني عارفيني ان حنينه بحكم كيشوفوا التعامل ديالي مع لونا. شوفوا الناس اللي كيعيشوا داكشي اللي كنعيش انا غيحسوا بيا. فاش كتكوني بوحدك هازه بنت، ما تقوليش لي لا انت عندك بنت وحده راه كاين اللي يسمح فيها الراجل وهي عندها اربعة. شوفي اختي، راه اللي عندها اربعة ما هانياش، واللي عندها واحد ما هانيش، واللي عندها نص bébé راه مازال هي ما هانياش. يعني هذيك اللي يلاه حامله وخلا الراجل راه هي ما هانياش. ف والله حتى وليد واحد سبحان الله كتكون فيه واحد المسؤولية كبيرة. surtout انا ضربني قلبي فاش كنبغي نهضر على بنتي، عينيا تنبغي نبكي وانا تنفيق sensible في الصباح. باش تراجم راكم عارفين شحال مرة كنتخلى على بزاف د الحوايج على قبلها هي، لانه هي الكل في الكل، هي عينيا، هي حياتي، هي الضوء اللي تشعل ليا في حياتي من بعد ما تخلاو عليا بزاف ديال الناس، منهم الاب ديالها، منهم عائلتي. اش من عائلة ما عرفت، خصو كنحملش نقول كلمة عائلتي حتى انا ما عنديش العائلة، ما كنعترفش بهم. عندي امي واختي وبا، هادو عائلتي. والله كلشي تخلى عليا، كلشي عطاني بالظهر في ال moment اللي كنت انا حامله كلشي. تنتفكر تنتاثر، كلشي سبحان الله، كلشي قال لي ما تقديش، كلشي قال لي والله لا طفرتي. كلشي قال لي غادا تشردي انت وديك البنت. سبحان الله، كنعقل ماما قالت لي انا قلت لك هذا الراجل انا ما مرتاحاش ليه، ما ديريش معاه الفاتحه، ما تزوجيش به. انا وياه ما تزوجناش بالوراق، ماني اختي انا مسطي نتزوج معاه بالوراق، هادشي اللي بقى ليا. اوهو الوراق، فاتحة يا فاتحه. ايوا قالت لي ماما غتندمي، قلت لها انا ما غندمش، او vraiment انا ما ندمتش لانه عندي اجمل كنوز الدنيا اللي هي لونا. خلينا هادشي ديال التاثير وبكي عليا نبكي عليك، راه كل وحده فيكم عندها ظروف. انا عارفه تجي تعاودي ليا انت تبكيني وانا نعاود لك نبكيك، مابقاوش انا نعيقوا على بعضياتنا زعما بحال اللي انا ما عرفتش شنو دوزت. ما دوزتش اختي والو، دوز داكشي اللي مكتب ليا ندوزو. Oui, excuse me، ما شفتكش، excuse me monsieur، excuse me، اي excuse me please، pardon. ويلي ويلي ويلي، كنت غندخل فيها. عطيوني النمرة ابا قصة اختي، تلفتوني بعدا مني هاد القمله. يا يا هاد القمله. Te quiero. No, no me beses ahí, que me he chocado con una niña en el cole. Vale. المهم غادي نوجد واحد الحوته في الفران، راني هنا كنوجد ليها الشرموله ديالها الى اخره. ملي كنت كنقول لك راجلك نديه لك حبيبه، ماشي حيت انا مشتاقة في الرجال، non، راجلك نديه لك علاش؟ لانه يشوفني يتزعط فيا. شوفي الجمال، la taille، التباته والرزانه والكياته في الكوزينه. انت باش تدخلي طيبي بهذا ال outfit هذا في الكوزينة في احلامج، احلامج تدخلي طيبي بهذه الطريقة في الكوزينه. انت كديري الزيف، انا تندخل نطيب في الكوزينة وقرعه وزغبه وحده ما تطيح ليا في الماكله. نتحدى شي حد كلا عندي ويقول لي ماكلتك فيها الزغب، وكان ها شوفي الضفر مصاوبين وتنشرب من الحوته بزغيباتي مطلوقين. ها alors هنا كاينه الفلفله خضراء، الفلفله حمراء، الفلفله صفراء، البصله ومطيشه. ودابا غنشرملو الحوته ديالنا بهاد المقادير بحال هكا. نزيدو شوية ديال الزويتنات حيت صراحة هاد الحوته غتجي زوينه، عندي امل. Muchas gracias. Alors ماشي غادا نعيق عليك ولكن كثروا من الحال. هذا هو ال moment اللي انا كنفرح فيه. واو، الخبز ديال الزرع باش ما نغلطوش. تي زيد راه كيغلط يا ويلي شحال جات مزعلكه. بسم الله، باش غنبدا يا البنات. وشحال هادشي مزعلك. المهم انا ندوق ونعطيكم الراي ديالي. كاين الحار، بسم الله.